أهلا بيكم مع آن وقضية جديدة. في 25 سبتمبر 2016 باخرة تجارية صينية وهي خلاص بتقرب من ميناء بوسطن التابع للولايات المتحدة الأمريكية. الطاقم اللي على الباخرة لاحظوا نقطة لونها برتقالي في وسط البحر، ولما دققوا أكتر شافوا شخص بيشاور لهم من فوق النقطة. بسرعة اكتشفوا إن النقطة دي كانت في الحقيقة قارب نجاة مطاطي، والشخص اللي بيشاور هو ناثان كارمان اللي قضى أكتر من 7 أيام على قارب النجاة تايه وسط المحيط. وبمجرد ما تم إنقاذه بقى بيواجه بدل تهمة القتل الواحدة 2 قتل. ده حصل إزاي وإمتى؟ ده اللي هنعرفه في قضية النهاردة. مشهد قصة النهاردة بيطل على المحيط الأطلسي من ساحل نيو إنجلاند، ساحل كبير بيضم 6 ولايات أمريكية. هنقرب أكتر لخليج ناراغانست، من عنده هتقدر تشوف أمواج المحيط والمواني والخلجان الطبيعية. وفي وسط كل ده كان عايش ناثان كارمان ووالدته ليندا كارمان. ناثان هو الابن الوحيد لليندا اللي انفصلت عن والده وهو كان لسه ولد صغير. بمجرد الانفصال والد ناثان قطع أي علاقة بابنه وما كانش ليه أي دور في حياته، وليندا بقت هي المسؤولة عن ناثان من صغره. ليندا أساساً كانت بتشتغل ممرضة خصوصاً للأشخاص المصابين بالتوحد، وعلى فكرة ناثان نفسه ابنها كان واحد منهم. ناثان كان مصاب بطيف التوحد المعروف بمتلازمة سبارجر. الأشخاص المصابين بالنوع ده ما بيكونش عندهم المهارة الاجتماعية مع الناس اللي حواليهم، وتحسهم انطوائيين منعزلين وصعب عليهم يكونوا صداقات. كمان طريقة كلامهم بيكون فيها نوع من الرتابة، الملل، تحس ما فيهاش مشاعر وكأنه إنسان آلي. أي شخص بيتعامل معاهم وهو ما عندهوش معلومات كافية عن مرض التوحد هيقول أكيد ما عندهمش إحساس. لكن طبعا دي مش الحقيقة، لأنهم ناس طبيعية وعندهم مشاعر وعندهم أحاسيس، وكل الحكاية إن المرض اللي عنده هو اللي بيخليه يتصرف بالطريقة دي. عموما أعراض التوحد ومشاكله بتختلف من شخص للتاني، والمهم عندنا في حالة ناثان إن ما كانش عنده أي صعوبة أو مشكلة في التعلم، بالعكس كان شخص ذكي جدا. كل مشاكل ناثان كانت من الناحية الاجتماعية، ما قدرش إن هو يكون صداقات، وده اللي خلى والدته ليندا هي الصديقة الوحيدة في حياته. وفعلا ليندا وناثان كانوا أصدقاء وسافروا مع بعض لأماكن كتير، لكن أغلب أوقاتهم كانوا بيقضوها في رحلات صيد السمك اللي بيطلعوها على القارب. وقبل سنة واحدة بس من أحداث قصة النهاردة ناثان كان اشترى قارب جديد وسماه تشيكن بوكس. هو الاسم ده يعني مرض الجدري المائي، ومش عارفة بصراحة ليه سماه كده. عادة ليندا وناثان كانوا بيطلعوا على القارب ويصطادوا في منطقة قريبة من الشط. المنطقة كان اسمها بلاك آيلاند، لكن كل ده هيتغير في 17 سبتمبر 2016 لما يقرروا ياخدوا القارب ويدخلوا أكتر في أعماق المحيط، وكل هدفهم يصطادوا سمك التونة. ودي كانت أول مرة يقوموا برحلة بعيدة عن الشط قوي كده. المنطقة دي تقريبا كانت بعيدة عن الشط حوالي 8 ساعات رايح جاي بالقارب. وفعلا بعد منتصف الليل بشوية انطلق القارب وعليه ليندا وناثان، وكان كل تخطيطهم إنهم هيرجعوا تاني للشط على الظهر. هو المعروف إن أحسن وقت لصيد سمكة التونة بيكون قبل شروق الشمس، وده اللي خلاهم يختاروا الوقت المتأخر ده علشان يلحقوا يصطادوها في الوقت المناسب. لكن 24 ساعة بتعدي ولا ليندا ولا ناثان بيظهروا على الشط. وهنا أصدقاء ليندا اللي عارفين برحلة الصيد بلغوا خفر السواحل، وفوراً قامت عملية بحث واسعة عنهم، شارك فيها القوارب وشارك فيها طيارات، ودوروا في مساحة واسعة من المحيط، لكن ما كانش فيه أي أثر لا ليندا ولا لناثان ولا حتى للقارب. كل وسائل الإعلام المحلية وقتها اتكلمت عن اختفاء القارب اللي عليه وابنها اللي عنده 22 سنة. يوم بيعدي ويومين و5 أيام عدوا ومفيش أي أثر ليهم. الوقت ده كان وقت خريفي، يعني الأمواج عالية وجو بارد وقارب صغير، ففرص إن هم لسه عايشين خلاص بقت شبه مستحيلة. لكن في 25 سبتمبر 2016، يعني بعد ما عدى 8 أيام من خروج ناثان وليندا لرحلة الصيد، باخرة شحن صينية اسمها أورينت لاكي وهي بتقرب من مينا بوسطن
طاقم الباخرة لاحظ قارب نجاة في عرض البحر، وكان عليه شخص بيشاور لهم بطريقة هستيرية، وفعلا ابتدوا عملية الإنقاذ. الطاقم صور العملية كلها من أولها لآخرها. الشخص اللي تم إنقاذه هو ناثان كارمن. أما والدته ليندا واللي كان عندها 54 سنة، وحتى القارب تشيكن بوكس ما كانش ليهم أي أثر في المنطقة حواليه. الفيديوهات اللي صورها طاقم الباخرة والصور اللي اتاخدت لناسان كان واضح عليه التعب والإرهاق، وطبعا كان أعجوبة إنه يفضل عايش الفترة دي كلها على قارب النجاة المطاطي في عرض المحيط. لكن اللي خلاه يقدر يقاوم ويعيش الفترة دي كلها إن كان معاه على القارب شوية مية. مش بس كده، كان معاه جهاز بيحول مية البحر المالحة لمية صالحة للشرب. وفورا الباخرة الصينية بلغت خفر السواحل الأمريكي بإنقاذهم لناثان. خفر السواحل كلموه على طول وهو لسه على الباخرة، بحيث يعرفوا منه أي معلومة عن ليندا يمكن يقدروا ينقذوها. وعلى حسب كلام ناثان إن هو وليندا وصلوا للمكان اللي المفروض يصطادوا فيه. كل حاجة كانت ماشية تمام والنهار جه عليهم. لكن فجأة نسان ابتدى يسمع أصوات غريبة جاية من غرفة المحرك، ولما نزل علشان يشوف إيه اللي بيحصل اتفاجئ بالمية بتدخل جوه القارب وابتدت تملى غرفة المحرك. فطلب من ليندا وقتها تجمع أغراض الصيد على سطح القارب، أما هو قرر يحاول يصلح اللي يقدر عليه. لكن فجأة نسان حس إن المشكلة أكبر منه ومش هيقدر يصلح المحرك، وإن القارب خلاص هيغرق. وهنا قرر يفتح قارب النجاة المطاطي، وفي الوقت ده كان بينده على ليندا، بس ليندا ما كانش ليها صوت ولا أثر على القارب. نسان أكد إنه قعد يصرخ بأعلى صوته، لكن ليندا ما ردتش عليه. فاضطر إن هو يركب قارب النجاة المطاطي، وقارب تشيكن بوكس ابتدى يغرق ويختفي. وليندا كمان كانت مختفية، مش شايفها لا على القارب ولا حتى في المية اللي حواليه. وعلى حسب كلامه إن القارب أخد حوالي 4 دقايق وبعدها اختفى تحت في المية. الشرطة لاحظت تفاصيل مش منطقية في كلام نسان، لكن أهم حاجة لاحظوها إنه كان بيتكلم بطريقة باردة وكأنه مش متأثر بالكارثة اللي حصلت وباختفاء والدته. لكن طيب، ما هي دي برضو طبيعة نسان لأنه مصاب بطيف التوحد، فالمفروض كانوا حطوا حاجة زي دي في اعتبارهم. المهم إن أول ما وصل نسان للشط واستلمته الشرطة الأمريكية اتفتح معاه تحقيق عن اللي حصل. خلال التحقيق نسان كرر نفس القصة اللي قالها قبل كده، فتم إطلاق سراحه على الرغم إن الشرطة ما كانتش مقتنعة بقصته. وفي الوقت ده قدر خفر السواحل يلاقي قارب تشيكن بوكس، وابتدى يتم معاينته من خبراء قوارب الصيد. وفي نفس الوقت كان مجموعة من المحققين ابتدوا يجمعوا معلومات أكتر عن حياة ليندا وناثان، وفي معلومة هتظهر قدامهم هتفاجئهم وتصدمهم. المحققين اتفاجئوا إن ليندا تعتبر من أثرياء القوم في المنطقة، لأن والدها كان المليونير جون تشاكالوس. جون تشاكالوس راجل من أصل يوناني انتقل للولايات المتحدة في 1920. إنسان عصامي بنى نفسه بنفسه، ومن مجال العقارات قدر يجمع ملايين الدولارات. كان عنده 4 بنات وليندا واحدة منهم. جون كان أب مثالي لبناته وحتى لناثان اللي اعتبره ابن ليه، وناثان كان بيحبه جدا. ورغم إن ليندا كانت على خلاف مع والدها جون لأنها كانت بتحب تلعب القمار، وهو كان رافض فكرة إنها تضيع الفلوس أو بمعنى أصح فلوسه في لعب القمار. إلا إن جون كان بيحب حفيده ناثان جدا وكان مغرقه بالهدايا والفلوس، لدرجة إن فتح له حساب في البنك باسمه ب200,000 دولار، وكان بياخده معاه في اجتماعاته المهمة وفي رحلات الصيد والأحداث الرياضية المهمة، زي كده إن هما يحضروا ماتشات كاس العالم مع بعض. لكن في 2013 جون مات، وعايزين نفتكر كده مع بعض 2013 وإن جون مات، هنحتاجها بعد كده. المهم إن ليندا ورثت بكده مبلغ محترم من والدها. المحققين عرفوا إن ناثان هو الوريث الوحيد لليندا، وتحت مبدأ إذا وجد المال وجد الدافع، ناثان قدام المحققين بقى المشتبه فيه الأول في اختفاء ليندا. ودلوقتي هنرجع لقارب تشيكن بوكس وتقرير خبراء قوارب الصيد. التقرير وضح أكتر من نقطة بتتعارض مع قصة ناثان. أولاً،
إن الراديو على القارب كان شغال مفهوش أي عطل. ليه ناثان بقى ما استخدمهوش وطلب بيه النجدة؟ ناثان لما اتسأل قال إنه ما جاش في باله يتصل لأنه ما كانش عارف أساسا إن القارب هيغرق. الخبراء كمان أكدوا إن صيد سمك التونة بيحتاج من 4 ل5 أشخاص، لأنها سمكة كبيرة وقوية ومحتاجة قوة أكبر منها علشان ترفعها من المية. وطبعا ليندا وناثان لوحدهم لا عندهم القوة ولا الخبرة علشان يتعاملوا مع النوع ده من السمك. إضافة لكده إن القارب نفسه كان صغير مش مناسب للصيد في أعماق المحيط ولا النوع ده من السمك. الخبراء كمان أكدوا إن المكان والنقطة اللي تم إنقاذ منها ناثان على القارب المطاطي مش هي النقطة المنطقية اللي المفروض يكون فيها. بمعنى إن لما الباخرة الصينية لقت ناثان على قارب النجاة، كان ناثان وقتها على بعد عشرات الأميال من المكان اللي المفروض كان بيصطاد فيه هو وليندا، بس كان ناحية الشرق. لكن التيار في الوقت ده كان في الاتجاه المعاكس، يعني المفروض قارب النجاة التيار ياخده ناحية الغرب مش الشرق. الخبراء كمان فحصوا قارب النجاة المطاطي وأكدوا إن نجاة شخص في المحيط على القارب ده احتمال ضعيف جدا وتقريبا شبه مستحيل، لدرجة إن هم شككوا أساسا إن ناثان يكون قضى ال6 أيام على القارب ده. طيب لو ناثان ما قضاش ال6 أيام على القارب كان فين وقتها؟ والدنيا كلها كانت مقلوبة وبتدور عليه. المحققين كمان لاحظوا إن رغم إن ناثان قضى 8 أيام في المحيط، إلا إن الحالة اللي كان عليها كانت كويسة جدا، فجسمه ما كانش بارد ولا حتى كان جعان، وده يعتبر حاجة غريبة. ومن خلال التحريات المحققين عرفوا إن في شهود شافوا ناثان بيعمل ثقوب في القارب قبل ما يطلع الرحلة بأيام قليلة. ولما واجهوا ناثان بالكلام ده، ناثان أكد للمحققين إنه كان بيعمل إصلاحات في القارب، وإنه اتأكد إن سد الثقوب دي بالمعجون المخصص لكده. أصدقاء ليندا أكدوا للمحققين إن ليندا كانت دايما بترفض إنها تصطاد جوه في عمق المحيط، وإنها أول مرة توصل للنقطة البعيدة دي، لأنها عارفة كويس إنها وناثان ما عندهمش الخبرة الكافية للصيد في المناطق البعيدة. وقدام كل الأدلة اللي اتجمعت ضد ناثان، برضو كان في نظرية بتأكد إن كان عنده فرص تانية يتخلص بيها من ليندا بطريقة أسهل من كده وما تعرضهوش للخطر، زي مثلا إنه يزق ليندا في المحيط ويرميها. ناثان ما كانش يعرف إن هيتم إنقاذه بالشكل ده، ودي حاجة مش ممكن يخطط ليها. عملية إنقاذه تمت بمحض الصدفة، فمش معقولة قصاد إن هو يتخلص من ليندا يعرض حياته للخطر، لأنه بسهولة كان ممكن هو كمان يتوه في المحيط ومحدش ينقذه. لكن رجال التحقيق فضلوا مقتنعين إن ناثان متورط في اختفاء ليندا. والحقيقة إن رجال التحقيق ما كانوش لوحدهم. إخوات ليندا ال3 بنات كانوا ضد ناثان، وكانوا مقتنعين إن حادثة القارب مش مجرد حادثة، وإن ناثان مسؤول عن موت أختهم ليندا. مش بس كده، ده كمان مسؤول عن موت فرد تاني من أفراد العيلة، الجد جون تشاكلتس. في ديسمبر 2013 الشرطة لقت جون مقتول جوه بيته بطلق ناري في راسه بعد شهر واحد بس من وفاة زوجته بمرض السرطان. أول شخص تم التحقيق معاه واعتبر كمشتبه فيه كانت ليندا، لأن التحريات أثبتت وجود خلافات ما بينها وما بين جون، لكن بعد التحقيق معاها تم استبعادها كمشتبه فيه. وبعدها المحققين ركزوا أكتر على آخر شخص شاف جون قبل ما يتقتل، واللي كان حفيده ناثان. والحقيقة إن كان في أكتر من سبب خلى ناثان مشتبه بيه في قضية قتل جون. تحريات الشرطة وقتها أكدت إن ناثان اشترى مسدس قبل أيام قليلة من قتل جون. نوع المسدس اللي اشتراه نفس نوع المسدس اللي تم إطلاق الرصاص منه على جون، لكن الشرطة ما قدرتش تلاقي المسدس سلاح الجريمة أو حتى المسدس اللي ناثان اشتراه. ولما سألوه فين المسدس، ناثان قال إنه ضاع منه. السبب التاني اللي خلى المحققين يشكوا في ناثان إن في نفس الليلة اللي اتقتل فيها جون، ناثان اتخلص من جهاز الGPS اللي كان موجود جوه عربيته، وكأنه مش عايز حد يقدر يتتبع كان فين بالعربية وقت ما حصلت الجريمة. التحقيقات مع ناثان في قضية قتل جون ما قدرتش توصل لأبعد من كده، والأدلة ضده ما كانتش كافية،
ورغم إن عيلة جون عرضت مكافأة 250 ألف دولار لأي شخص يقدم معلومات تساعدهم في الوصول للقاتل الحقيقي، إلا إن ملف القضية اتقفل وقتها بدون توجيه أي اتهام لأي شخص. ومحدش يعرف لغاية النهاردة إيه اللي حصل للمليونير جون تشاكلس في 2013. وبعد كل المعلومات المستخبية اللي ظهرت دي، هنرجع بقى لحادثة القارب. فخلال التحقيقات، وعلى الرغم إن ليندا لغاية النقطة دي تعتبر شخص مفقود، إلا إن ناثان قرر يعمل لها إجراءات حفل التأبين اللي ما حضرهوش إلا ناثان نفسه وكم واحد من أصدقاء ليندا. إخوات ليندا رفضوا الدعوة وكانوا مصرين على موقفهم إن ناثان متورط في اختفاء أختهم ليندا. وفي 2017 إخوات ليندا أقاموا دعوة قضائية ضد ناثان واتهموه رسمياً بقتل جون وإنه المسؤول عن اختفاء أو قتل ليندا، وطالبوا بحرمانه من أي ميراث. إلا إن القاضي وقتها اعتبر إن مفيش أدلة كافية ضده، وصدر حكم ببراءة ناثان من كل التهم. وبعد ما صدر حكم البراءة، ناثان طالب شركة التأمين بالتعويض لأن القارب غرق. مبلغ التأمين كان 85 ألف دولار، إلا إن الشركة رفضت دفع أي مبلغ، وأكدت إن التعديلات والثقوب والإصلاحات الغريبة اللي قام بيها ناثان قبل رحلة الصيد هي المسؤولة عن غرق القارب، سواء ده تم بقصده أو بدون قصد. وهنا رفع ناثان دعوى قضائية ضد الشركة، إلا إن القاضي حكم لصالح الشركة وإنها مش مطالبة بدفع أي مبلغ لناثان. القاضي في حكمه أكد إن ناثان هو المسؤول عن غرق القارب، وإنه مسؤول كمان عن وفاة والدته ليندا بسبب الإهمال. واستناداً على الحكم ده، في مايو 2022 يعني بعد حوالي 5 سنين من حادثة القارب، تم القبض على ناثان اللي بقى عنده 28 سنة بتهمة قتل ليندا. التهمة اللي موجهة لناثان هي قتل ليندا، مفيش اتهام رسمي بقتل جون أو على الأقل لغاية دلوقتي، وجلسات المحاكمة لسه شغالة. هو لغاية النهاردة ما تمش العثور على جثة ليندا، وخلال السنين دي كلها برضو ناثان ما استلمش أي ميراث، لأن اخوات ليندا وقفوله ورفضوا إنه يستلم أي فلوس، وأكدوا إن ميراث ليندا لازم يروح للجمعيات الخيرية. وبعد كل الأدلة والمعلومات اللي سمعناها مع بعض، أحب أعرف رأيكم، هل تعتقدوا فعلا إن ناثان متورط في جريمتين قتل مش جريمة واحدة؟ وأكيد ما تنسوش تحطوا اللايك المحترم وتشتركوا في القناة، وأشوفكوا قريب في قضية جديدة.